سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين.